بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ولی الله و ابن ولیه. السلام علیک یا حجت الله و ابن حجته. السلام علیک یا امام الهدى والعروة الوثقى و رحمت الله و برکاته. اشهد انك مضيت على ما مضى عليه آباك الطاهرون صلوات الله عليهم. لم تؤثر عمن على هدى ولم تمل من حق إلى باطل، وأنك نصحت لله ولرسوله وأديت الأمانة، فجزاك الله عن الإسلام وأهله خير الجزاء. أتيتك بأبي وأمي زائرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك، فاشفع لي عند ربك. السلام عليك يا مولاي يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أشهد أنك الإمام الهادي والولي المرشد، أبرأ إلى الله من أعدائك وأتقرب إلى الله بولايته. صلى الله عليك ورحمة الله وبركاته.